عليكم ورحمه الله. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يوم جديد وفيديو جديد ان شاء الله. احنا النهارده بقى مفيش جولات مفيش حاجه، اليومين دول بقى كده ايه، كل سنه وانتم طيبين، دخلت رمضان علينا، فقلنا بقى واحنا بنشتري مشتريات رمضان قلنا نجدد شويه حاجات بسيطه كده معانا في المطبخ، مش هتكون كتيره بس هتكون حاجات بسيطه جدا. هنشوفها واقول لكم الاسعار واقول لكم كمان جبتها منين. وكمان حتى ان شاء الله جزء المشتريات هحاول ان انا اخلي دول لوحدهم، واحاول اخلي المشتريات بتاعت السوبر ماركت لوحدها برضه، عشان ايه ما نتلخبطش، عشان الفيديو ما يطولش عليكم قوي. اول حاجه هنبتدي بيها نصلي اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، دي اول حاجه نبتدي بيها. ويلا بقى بينا تعالوا نشوف المشتريات البسيطه، زي ما قلنا مش حاجات كتير بس هنجدد المطبخ ونغير شكل المطبخ بحاجات بلمسه بسيطه هتحسسك حتى بالتجديد. فيلا بينا تعالوا نشوف الدنيا. بصوا بقى يا جماعه، احنا جينا كده لاول حاجه القلايات. انا عايزاكي بس تبعدي ايدك شويه يا ريما عشان تبان. اولا هي متهيألي كانت ب 500 حاجه و70 جنيه، تمام؟ بس انا صراحه زي ما احنا شايفين كده الرصيد، لان انا كنت جايبه بس مش بس الحاجات دي، انا جايبه حاجات تانية كنت جايباها من فتح الله، تمام؟ هو ده متهيألي كان ب 575. انا عماله ادور عليها والله، بس يعني ايه الموضوع صعب شويه في الموضوع ده. تمام كده 575 جنيه يا جماعه. ده طقم نوفال قلايات 4 قطع. طقم بصوا، اولا موزع حراره والماتيريال بتاعته حلوه جدا ما شاء الله اللهم بارك عليها، حلوه جدا جدا. كان في اقل عرض اقل من كده، بس انا صراحه اخترت العرض ده لان ما شاء الله عليه حلو كده زي ما انتم شايفين. ده كده كانت اول حاجه معانا، تمام؟ تاني حاجه بقى معانا جبت كمان الصينيتين دول. انا عايزه اقول لكم اللي انا عندي صواني، يعني انا عندي طبعا صواني بس حبيت اجدد بكام حاجه كده. دول كانوا 2 في بعض اهم زي ما احنا شايفين، الخامه بتاعتهم تقيله وحلوه ما شاء الله. انا بحب جدا الاستانلس زي ما احنا شايفين. يا ريت تبعدي ايدي كريم وريني كده عشان تبقى باينه. بس بصوا يا جماعه، انا بحب الاستانلس قوي، قصدي الالومنيوم. صراحه حلوين وصراحه ايوه كده الله ينور. بصوا وتقال، تمام؟ دول كده الاثنين دول. انا عايزه بس اشوف، انا والله يا جماعه يعني الحاجه ما شاء الله. بصي هم دول كانوا برضو، دول كانوا بكام؟ ب 200 وحاجه يعني، لا 300 وحاجه. دول كانوا ب 300 وحاجه، بس مش فاكره برضو بكام، لان برضو زي ما احنا شايفين كده انا مش مركزه قوي صراحه في الحاجه. كان معايا شيك تاني غير ده كمان. فدول اسمهم ايه؟ دول الاثنين صواني كده حجمهم حلو جدا. انا كنت عايزه اجيب اللي هي المدوره كمان، اللي هي المقاس الكبير قوي، بس صراحه ما لقيتوش هناك. جبت كمان الصينيه دي برضو حلوه قوي، تمام؟ اهي زي ما احنا شايفين، دي تشيل ما شاء الله يعني كميه حلوه، عامله زي الصاج كده. باذن الله ابقى اجيب المدوره برضو. دي كان ب 250، دي كنت جايباها من درب سعاده، تمام؟ ودي كان ب 250 جنيه. كنت كمان جايبه من درب سعاده، كنت جايبه اللي هو العلب اللي هي الماكس دي. دول علبتين في بعض يا جماعه. انا عايزه افتحهم كده واشوفهم معاكم، بس غلطت غلطه جامده جدا. يعني انا ايه، كنت المفروض ان انا اجيب اللونين زي بعض. انا غلطت وجبت، اصلا انا جبت دول في مره وبعد كده جبت علبتين تاني في مره. استنوا احاول افتحهم لي كده. بصوا جبت بقى لون ايه ولون ايه. يعني انا كنت عايزه اجيب الاثنين رمادي، انا فاكره ان انا اجيب الاثنين رمادي. طلعت واحده اللي هي دي، طلعت واحده اللي هي اللون ده اللي هو الكافيه شويه، واثنين قصدي هما 2 في بعض، وادي 2 تانيين اللي هما الجراي، تمام؟ يعني دول الجراي ودول معرفش ايه الفرق، بس هي بنتي قالت لي هما نفس اللون. لما انا جيت اجيب ده قالت لي ده نفس اللون اللي عندنا، تمام؟ فالمهم يعني الاثنين دول يا جماعه كانوا الواحده الاثنين يعني ب 60 جنيه. جبت منهم 2 طبعا حلوين جدا، والخامه بتاعتهم نظيفه جدا. ماكس دي شركه كويسه جدا. اسمع يعني انا ماليش قوي صراحه في البلاستيكات، بس من اللي انا بسمعه يعني افتحها لي برضه، تمام؟ من اللي انا بسمعه ان هي شركه كويسه. قلت برضه احط فيها مثلا التوابل، احط فيها الحاجه حلوه جدا ما شاء الله، تمام؟ العلبتين متهيألي المقاس واحد وياخدوا كميه الله اكبر. انت رميتي في الارض، تمام؟ زي ما احنا شايفين كده. خلاص بصوا، هاتي يا هيار، بصوا كده يا جماعه الاثنين الجراي. احط بقى واحده كده وواحده كده، يعني انا عندي الابيض العلب البيضه، بس حبيت اجيب برضو تغيير يعني.
اهو الاربعه دول، الاثنين كانوا ب60 جنيه من محل تبارك ده اللي هو بتاع استاذ خيري، واسعاره بجد حلوه جدا، والخامات بتاعته الخامات دي ما شاء الله عليه. تمام، ده كده الاربعه دول شيلهم لي بقى كده عشان نفضي الدنيا للي بعد كده. جبت كمان طقم التلاجة ده، طقم التلاجة ده 3 قطع في بعض، 3 احجام. انا بحاول افتح الحاجه معاكم اهو عشان ايه يعني تشوفوها من جوه تبقى عامله ازاي لو انتوا شفتوها بره نفس الشركه. ده ماستر ده 3 قطع. بوريكم بس الماتيريال حلوه جدا جدا اهي. بصوا الماتيريال بتاعتها يا جماعه حلوه جدا ما شاء الله عليها. تمام، حلوه جدا. هما 3 علب في بعض، ويعني الغلق بتاعها حلو جدا ونظيفه جدا اهو. 3 احجام، ودول كانوا ب75 جنيه. دول كده ال3 علب دول في بعض كانوا ب75 جنيه. برضو لو باقي بواقي اكل ولا حاجه كده يعني. بصراحه انا علب التلاجة دي ما بتقعدش معايا، ما بتعمرش معايا خالص، ومش فاهمه ليه الميديرو دي. تمام، فدول يا جماعه كانوا ب75 جنيه. انا اسفه على الصوت لان انا الشقه بتاعتي في وسط ما شاء الله يعني شارع وكده، فتحسوا ان الصوت قوي جدا. جبت كمان يا جماعه، بصوا جبت الحاجات دي جبته من فتح الله، ده كان ب66 جنيه اهو. ده كده اهو ب66 جنيه من فتح الله. تمام، ده للطقم التوزيع وكده. وجبت كنت جايبه المعالق دي كانت بحاجه و80 جنيه بس مش فاكره، الشوك قصدي 6 شوك. انا صراحه الشوك والمعالق بيطيروا من عندي، مش فاهمه هما بيروحوا فين. وجبت دي باين ب17 جنيه حاجه زي كده، والشياطه دي كانت بحوالي 17 برضو. جبت كمان الطقم الطبق الاكليريك ده كان ب حوالي 18 جنيه من محل عندنا هنا في المكان يعني. وعايزه اقول لكم ان خامته حلوه قوي. وجبت كمان الاثنين الاسباتيولا. ايه مش باين؟ ماشي بقى ده مش باين. طبق فاكهه يا جماعه اكليريك حلو قوي. بصوا خامته تحفه. بصوا خامته حلوه قوي قوي يعني صراحه روعه. انا كنت عايزه اجيب منه كمان البلاستيك بس ما لقيتش البلاستيك، وبرده الخامه بتاعته نظيفه جدا اهي. العلامه بتاعته بتاعت ان هي صحيه يعني. بصوا كده ما شاء الله شكله تحفه. ده اكليريك يعني ما بيتكسرش. تمام، يا الا مع اولادي بيتكسر طبعا. جبت كمان الاثنين السباتيولا دي الواحده برده كانت بحوالي 17 جنيه. جبت كمان دي من فتح الله، ودي كانت يا جماعه ب 34 جنيه. دي كانت ب 34 جنيه اهي. تمام، فدول شويه حاجات بسيطه. جبت كمان الكوبايات زي ما قلنا حاجات ايه نجدد بيها المطبخ كده بسيطه يعني مش كتيره قوي. بصوا الطقم ده مثلا، ده طقم كوبايات، ده جاي لي من ماما هديه من مامتي، جايبه لي حوالي يعني 4 اطقم. في حاجات كمان ما خدتهاش من عندها نسيتها. انا عندي من الكوبايات دي هنا فجابت لي منها تاني. تمام، جابت لي ال6 دول، كانت جايباهم لي في عيد ميلادي وانا اللي جبت دول. 6 كوبايات دول جايباهم بقى الايس كريم للجيلي للكاستر للحاجات دي في رمضان. شكلهم امور قوي وصراحه طالعين من السنه اللي فاتت او قبل اللي فاتت، بس انا بحبهم برضه. فجبت منهم 6. ال6 يا جماعه كانوا ب 49 جنيه من محل برضه عندنا. حاجاته رخيصه جدا، حتى لقيت الاسعار بجد يعني اسعارها تحفه. تمام، جبت كمان ناولي الحاجه. جبت كمان الرول ده اللي هو بتاع اللي هو بديل الرخام، ده كان ب 60 جنيه. رول مش عارفه كام متر الصراحه، بس انا جبته على بعض. هو المتر كان ب 12 ونص من واحد برضه عندنا هنا، فما يعني ما عرفتش هو بكام. تمام، وكمان جبت ايه بسم الله جبت العلب دي. بصوا يا جماعه جبت العلب دي منظمات برضو كده احط فيها الحاجه كده. الواحده كانت ب 25 جنيه برضو. ده من بسم الله الرحمن الرحيم، الله اكبر الله اعظم. طب نقفل ونرجع بعد الاذان. احنا وقفنا يا جماعه لحد ال3 علب دي قبل الاذان. كان الواحده ب 25 جنيه زي ما قلت لكم. دي منظمات كده مطبخ عجبتني قوي فقلت ايه اجيبها. تمام، جبت كمان الازايز القمر دي. بصوا كده يا جماعه، بصوا كيوت وعسل ازاي. انا عايزه اقول لكم اللي انا بجيبها
يعني انا كنت في فيديو من كام سنه كنت مصوراه في القناه الثانيه، كنت حاطه فيه شمع، كنت حاطه في دول شمع وايداه، ويعني كانوا عاملين ديكور حلو جدا جدا. بصوا كده، بصوا كده، انا عايزاكم تشوفوهم كده، يعني بجد حلوين جدا ما شاء الله. انا بس بقطعه معلش. ايوه يا ريم، انت كل شويه تنسي. تمام، بصوا كده اهم، يعني دول 6 ودول 6، 2 فوشيا و2 ذهبي و2 اللي هم الازرق دول. جبت منهم 6 كوبايات، قلت هعمل بيهم برده كده منظر حلو صراحه، مش لحاجه، دول ما يقضوش حاجه اصلا يعني. ممكن مقادير زيت بقى، مقادير حاجه، الكلام دوت حلو، هينفعوكوا، هيبقى شكلهم حلو قوي. تمام، دول كده كان الواحده الستة ب20 جنيه يا جماعه. تمام، دول كده الستة ب20 جنيه. يلا شيلي دول بقى كده يا رب. امسكي اهو. جبت كمان يا جماعه ال بتاع الميه ده، زي ما احنا شايفين كده، شكله حلو قوي. كنت جايبه منه السنه اللي فاتت او اللي قبليها مش فاكره، بس بصراحه اتكسر السنه اللي فاتت. ده كان ب 40 جنيه برده. ده من عم خيري في درب سعاده، مول الاشراف يا جماعه. بصوا زي ما احنا شايفين كده، ده كان ب 40 جنيه. حلو قوي برده، وهينفع معانا في رمضان للعصاير والكلام ده. انا جايبه اللي هي اسمها ايه، الكلمانات اللي بحنفيه دي. بس انت بتشغل التلفزيون؟ تمام. جبت كمان الهون ده، انا عندي الهون اللي استلس، اللي هو الكبير استلس، اللي بابا الله يرحمه كان عاملهولي استلس عموله، استلس ما فيش زيه دلوقتي. بس يعني بنخبط على الناس اللي تحت ممكن بيجي لهم صرع بالليل. فاحنا جبنا الخشب ده، يعني قلت ايه مع التاني، يعني انا متهيألي لو ضربت بالايد بتاعته، الايد بتاعته ممكن تكسر ده نصين، لان هو تقيل جدا. جبت كمان الاطباق القمر دي، بصوا هي مطربه شويه بس بجد تحفه. جبت يا جماعه الستة من دول، الستة اطباق من دول كده، الستة دول ب 100 جنيه. تمام، بصوا 6 اطباق ب 100 جنيه صيني، حلوين قوي، بيدخلوا الميكرويف وبيدخلوا الفرن، حلوين جدا، قصدي بيدخلوا الفرن. بصوا 6 ب 100 جنيه، ده كده من السوق عندنا. جبت كمان الاربع اطباق ده الواحد كان ب 25. بصوا ده كله تراب يا جماعه، عشان طبعا انتوا عارفين الحاجه بتبقى محطوطه. الاربعه ده الواحد كان ب 25 جنيه. تمام، وجبت ده الثلاثه كانوا ب 105، يعني الواحد ب 35 جنيه، الواحد ب 35 جنيه من الطبق ده. تمام، كل دول طبعا بيدخلوا الفرن. جبت طبعا ده في الحاجات، بصوا هي دي الحاجات في بتاعه مشتريات السوبر ماركت، هبقى اقولها لكم. دي كيس الفرن يا جماعه، دي جبتها ب 18 جنيه الصغيره، انا كنت بجيب الكبيره كانت يعني رخيصه، ارخص من كده بكتير. جبت كمان طقم السكاكين ده، لان انا زهقت من السكاكين. جبت كام 5 سكاكين احجام مختلفه، انا عندي من النوع ده، يعني عندي منه فجبت منه تاني. هو مش قوي صراحه، بس انا جبت حاجه تمشي الدنيا كده. دول كانوا ب متهيألي 100 جنيه، 100 ولا حاجه اقل حاجه صراحه، انا مش عارفه، لان انا برضو جايباه من سوبر ماركت جنبنا كده، فمش عارفه سعره. جبت كمان الكوبايات دي او الكاسات دي، برضو تنفع للجيلي. بصوا مدلعه ازاي وجميله، فيها 6 يا جماعه. ده كان برضو بحوالي ب 50 جنيه، يعني الستة ب 50 جنيه، اقل ماشي. هم عامه هو محل لو انتوا تعرفوه اسمه الراعي الصالح، موجود عندنا في المرج، حلو قوي. كنت جايبه دول من كارفور، من قصدي من اسمه ايه، فتح الله ماركت. ال3 فوط دول ب سعرهم متهيألي اهو 39 جنيه، ب 40 جنيه. 3 فوط دول ب 40 جنيه، بس خامتهم حلوه قوي وطريه وجميله. تمام، انا عندي فوط جايباها تاني برضو، بس ما صورتهاش معاكم يعني، بس لسه جايبه فوط حلوه قوي ولسه حتى ما استخدمتهاش. جبت كمان الاطباق الخشاف دي، حلوه برضو قوي ما شاء الله. دي كانت ب 17 جنيه، انا فاكره سعرها قوي، وكانت رخيصه جدا، والخامه بتاعتها يعني معقوله، بس حلو جدا. جبت 6 يا جماعه، ادي 6 اطباق، وزي ما قلت لكم ب 17 جنيه السته. جبت طبعا 2، قلت عشان لو هعمل رز بلبن، اعمل اسمه ايه، ام علي، اعمل بسم الله الرحمن الرحيم، اعمل كريم كراميل كاستر، اعمل ايه تاني، اي حاجه من الحاجات، فروت سلطات، اي حاجه يا جماعه، اي مخللات مش مهم. تمام، جبت كمان الطبق ده طبق ازاز،
ده كان ب56 جنيه صح؟ من هنا من هنا عادي. انا يا جماعه عندي الاطباق بتتكسر بطريقه اوفر. تمام. احنا ما شاء الله عندنا هنا العيال، انا واقفه هنا عشان انا مش عارفه اصور لكم المكان التاني، حسيت ان هو كان ضلمه شويه، فاحنا كنا مشغلين الكشاف فالدنيا ضلمه عند الانتري، فانا جيت لكم هنا عند الركنه عشان ايه الدنيا تبقى واسعه شويه وواقفه، فمش عارفه اقعد ولا عارفه اقعد على الركنه ولا عارفه اقعد على الانتري. تمام. او زي ما احنا شايفين ده كان ب 59 ولا 69 59 جنيه. تمام. ادي شويه المشتريات اللي انا جبتهم. جبتش حاجات بسيطه زي ما قلت لكم، ما جبتش حاجات كتير، وجبت كمان بتاعه العجين دي بتاعه البيتزات السيليكون دي، كنت جايباها ب 50 جنيه برضو، جايباها من العتبه. هي مش عارفه مش راضيه تتعمل ليه، استنى بقى بحاول افتحها اهو. تمام. دي بقى عشان اعمل المخبوزات عليها والكلام ده، حلوه جدا ما شاء الله اهي. بصوا شايفين شكل زي ما قلت لكم دي ب 50 جنيه يا جماعه. جبت طبعا دي من في العتبه كده وانا ماشيه، كانت ب 5 جنيه باين ولا حاجه. جبت الرول ده بتاع الاسترتش بتاع الطعام يا جماعه. انا عايزه اقول لكم ان ده كان ب 80 جنيه، يعني انا كنت بجيبه على فكره يعني ب 30 جنيه. تصوروا ان ده بقى ب 80 جنيه والله العظيم، جايباه تحفه، بس انا الصراحه ما بستغناش عنه خالص. جبت كمان البرطمانات دي، جبت 2 عشان برضو لو هعمل فيهم السمنه، سيح فيهم السمنه، اعمل فيهم مخلل حاجه. جبت كمان بسم الله ثانيه كده شيلوا الحاجات دي بقى. طيب جبت بصوا بقى دي بتاعه خلطه الصابون، يعني صراحه مرات اخويا قالت لي عليها، قالت لي حلوه واستخدمتها ومش عارفه كذا. بصوا اهي دي بتقولي بتعمل مش عارفه بتعمل 5 لتر باين ولا بتعمل، قالت لي ممكن تعملي اكتر. دي كانت ب 23 جنيه ب 8 لتر 8 لتر. تمام. بصوا جبت 2، قلت برضو يقعدوا معايا بدل ما اجيب الصابون السائل. الصابون السائل غالي جدا. وجبت كمان اللي هو المسحوق ده اللي هو العادي بقى نعمل بيه للارض اسمها ايه، للحمامات، لاي حاجه يعني ده اليدوي، وانا غسلتي كمان فوق اوتوماتيك فممكن استخدم منه لو انا حطيت عليه برسيل جل، حطيت عليه اي حاجه ثانيه ممكن استخدمه. ده كان الكيس ب 20 جنيه وكان عليه عرض، ده ينفع للاوتوماتيك يا جماعه، وكان عليه عرض جنب 16 جنيه، يعني كنت واخده خمس اكياس وواخده 2 هديه ب 100 جنيه. تمام. وكده كانت مشترياتنا. اتمنى بصي لي بقى كده يا ريم، ارجعي كده وبصي لي. تمام. مشتريات بسيطه يا جماعه مش كتير، بس انا ما حبيتش اصور لكم زي ما قلت لكم باينه. يا جماعه كده خلاص المشتريات بتاعتنا خلصت. في الجزء الثاني بقى بتاع فتح الله، التوابل وبقيه اليميش اللي كان ناقصنا وبقيه الحاجات كتير، وحاجات المجمدات اللي هي مثلا الملوخيه، البسله، الحاجات دي. مش عايزه اطول عليكم بقى، اعملها لكم فيديو تاني ان شاء الله. اتمنى ان الفيديو النهارده يكون خفيف وظريف كده عليكم، وما تنسوش طبعا تعملوا لايك، ولو عجبكم الفيديوهات دي قولوا لي، مش عاجبكم تمام خلاص، يعني انتوا برضو قولوا لي رايكم. انا بعمل حاجه يعني بشوف برضو انتوا حابين ايه. تمام يا جماعه. واتمنى بقى ان انتوا ما تنسونيش في لايك، واقول لكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.